شوف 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 شوف. إصابة مميتة. دكتور الصياد محترف أصابه في مكان قاتل. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين ومتابعينا في قناتنا خربشة، جبنا لكم فيديو جديد. صيد الضبع الأفريقي أصاب إصابة مميتة. أكد على البرصوص الثانية. الضبع سقط. شوف، ضبع عملاق. الأسد الأفريقي لسه في سفانة أفريقيا. هنشوف إيه اللي هيحصل. الصياد في وضع الاستعداد أمام الأسد الأفريقي، أشجع حيوانات العالم. رمز الشجاعة. مسافة أقل حاجة 150 ياردة. الصياد بيعدل زاوية الإطلاق. أصاب إصابة مميتة. أكد عليه برصاصة تانية. شوف هنا ببداية الفيديو أسدين في قطيع واحد. استهدف أسد. لو أسد تاني رآه هيغضب. صياد محترف. فكوكو لا ترحم. شوف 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 شوف. إصابة مميتة. الفهد الليبر إصابة مميتة. شوف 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 شوف. السهم يخترق الليبر. الليبر سقط. دكتور الصياد محترف أصابه في مكان قاتل. الليبر يحاول أكل من الفخ لكنه ينزل. هينزل على الأرض. الليبر بيتحرك على الأرض. إصابة مميتة. إصابة في مكان قاتل. الزرافة أطول كائن على سطح الأرض. وضع الاستعداد. إصابة مميتة.
71 ياردة، إصابة في مكان قاتل. طبعا هذا مشاهدينا ومتابعينا في كل مكان، اللي ما اشتركش اشترك معانا، ونوعدكم بإذن الله تعالى جاي يكون أحلى وأحلى وأحلى بفضل الله. الجواميس الأفريقية، الجاموس عدواني ينظر للصياد، إصابة مميتة. السهم عدى أصابه في مكان قاتل. شوف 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 شوف، هنا السهم وصل لعضلة القلب. النعامة رمز راقص الباليه، 140 ياردة، سهم خارج من أعلى، هيسقط. إصابة مميتة. النعامة خلاص سقطت، السهم اخترق النعامة حرفيا. شوف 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 شوف، صياد محترف، إصابة من فوق لتحت، هاون، ضربة هاون. شوف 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 شوف، السهم خرج من أعلى في صدر الغزال، غزال الإمبالة، الغزال رمز الجمال، 96 ياردة. العلند صياد محترف، أصاب العلند في القلب. الصياد جراح، عارف يوضع المشرط فين، في المكان القاتل حرفيا. شوف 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 شوف، في القلب مباشرة، صيد العلند. إصابة مميتة. يترنح 53 ياردة، إصابة قاتلة. شوف شوف شوف، أقول لك الصياد ده ينفع يكون طبيب جراح. 127 ياردة، مسافة بعيدة، إصابة قاتلة. شوف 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 شوف، بيتابع الحيوان حتى لحظة السقوط. السهم جاي من أعلى، سقط على قلب العلند مباشرة، الحمار الوحشي في الحنجرة. إصابة مميتة، إصابة في مكان قاتل. خلاص الحيوان بيترنح، سقط. الخنزير شوف شوف شوف، إصابة مميتة. إصابة في مكان قاتل. السام خرج من القوس، عدى وفات.
ظبي المياه الأفريقية. إنه شوف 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 في الحنجرة. فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.